مرحبا فيكم أحبائي، كيفكن؟ بتمنى تكونوا بخير وأحسن حال أنتوا عم بتشوفوني اليوم. وصفتنا لليوم جدا مميزة، يعني بدقيقة واحدة وبدون فرن بتكون جاهزة. شو بدنا أحلى من هيك؟ عملنا اليوم كيكة الفنجان أو كيكة الماج مثل ما بتقولوا لها. عملناها بالميكروويف وبمكونات متوفرة بكل بيت، وعطيت كذا خيار خلال الفيديو، كل طعمة أطيب من التانية. وكمان حتى اللي ما عنده أول خيار يعمل التاني، واللي ما عنده التاني يعمل التالت، وهكذا. ورح لكم اللي ما عنده مايكروويف رح لكم كيف تعملوها. هالوصفة بتنفع للأيام اللي ما عنا فيها حلويات بالبيت ونفسنا بشي حلو على السريع نحلي فيه من غير ما نسخن فرن ونعجق المطبخ. عن جد وصفة غير شكل. لو حبيتوا فكرة الفيديو عملوا لايك ويلا تنبلش. بداية رح بلش بكيكة الشوكولا، كيكة سهلة وبسيطة ومقاديرها متوفرة، ورح أقدمها بطريقة تقديم رهيبة رح تخلي طعمها أكتر من رائع. أول شي بدي 4 ملاعق طعام منخولين من الطحين أو دقيق القمح. بحط عليهم ملعقتين طعام من الكاكاو المر غير محلى، وملعقتين ونصف طعام من السكر، ونصف ملعقة صغيرة من البيكنج باودر أو خميرة الحلويات. هلأ المكونات الجافة صارت جاهزة عنا، بحركهم كتير منيح تيندمجوا كتير منيح مع بعضهم. رح حط هلأ الحليب السائل. بدي 5 ملاعق طعام من الحليب السائل و3 ملاعق طعام من الزيت النباتي، وأكيد ما بدي أنسى رشة الملح، ونصف ملعقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان أو النسكافيه. بحركهم شوي مع بعضهم، أكيد القوام حيكون تقيل. برجع بضيف نصف كوب شاي من الحليب السائل وبحركهم منيح تيصير القوام عندي بهذا الشكل. ضروري الالتزام بطريقة التحضير، بيأثر كتير على النتيجة. وطعم القهوة بيعطي طعم أغنى وأقوى لأي كيكة شوكولا. وفينا نحط فانيليا كمان إذا أنتم بتحبوا كمان نكهة الفانيليا، هذا الشيء اختياري، بدكم حطوا وما بدكم فيكم تستغنوا عنه. أكيد المج ما بدي أعبي على الآخر لأنه بده يرجع ينفخ هيك بهذا الشكل. حطيته 60 ثانية بالميكروويف، صار عندي بيعقد. ما تشدوا عليه أكتر من هيك بالميكروويف بيطلع عندكم مطاطي. 60 ثانية كتير منيح. هلا بدي زينه بهذا الصوص، أنا عملته عايدي. حطيت ملعقة طعام من الحليب المكثف، كمان أنا عملته، بحط لكم اللينك تبعه بأعلى الشاشة. حطيت فوقه شوي من الكاكاو المر، ملعقة طعام من الحليب المكثف مع شوي من الكاكاو المر الغير محلى. حركتهم مع بعض وصار عندي هذا الصوص. زينته بشوية سبرينكلز موجود عندي، إذا مش متوفر عندكم حطوا سكر بودرة أو كاكاو بودرة، بيطلع شكله أكتر من رائع. هذا أول كيك صار جاهز عنا، ولا أروع من هيك. رح نعمل هلأ الوصف التاني والكيك التاني بزبدة اللوتس، طعمه كتير طيب، وكمان رح نزينها بطريقة بسيطة وببسكوتة اللوتس. بداية بدي بيضة بحرارة الغرفة، بحط عليها ملعقة صغيرة من الفانيليا، وبحط عليها كمان 4 ملاعق طعام من الزيت النباتي، و4 ملاعق طعام من الحليب السائل، و3 ملاعق طعام من زبدة اللوتس. زبدة اللوتس أنا جايبتها كرانشي. كرانشي يعني بقلبها حبيبات البسكويت اللي بتقرش، أنا بحبها على هيدي النكهة. في السادة يلي ما فيها حبيبات البسكويت كمان فيكن تستعملوه، بيعطي نفس النتيجة. بنحركهم كتير منيح أول شي مع بعضهم، بصير قوامه هيك كريمي شوي. هلأ بضيف السكر، ملعقتين ونصف طعام من السكر و4 ملاعق طحين منخولين، ونصف ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، ومنحركهم كتير منيح مع بعضهم. وأكيد ما بدنا ننسى رشة الملح. رشة الملح هي اللي بتعطي توازن بالنكهات بأي وصفة حلو. يعني أكتر شي غلط ممكن ينعمل أحبائي إنه بكيكة الماج تخلوها زيادة عن اللزوم بالميكرويف، بيقوم بيطلع قوامة مثل المطاط وقوامة ما بيتاكل أبدا. هلا من بعد ما حركت المزيج عندي بهذا الشكل، رح حطه كمان بالفنجان صالح يفوت على الميكرويف، وبدخله ل60 ثانية، دقيقة واحدة أو دقيقة ونصف للناس يلي الميكرويف عندهم بده وقت أطول، بس ما تزيدوا عن الدقيقة ونص أبدا. والناس اللي ما عندها مايكرويف فيكم تحطوها بالفرن على درجة حرارة 180 شاعل فقط من تحت
لمدة 12 ل 15 دقيقة وبتكون جاهزة. شايفين هلأ الكيك كيف عندي كان ناشف وجاهز، ما أخد يا دوب دقيقة. رح زينه كمان بزبدة اللوتس. طبعا أحبائي ضروري التزيين يكون من بعد ما تبرد الكيكة. مين بيصدق انه هيدي الكيكة انعملت بهالسهولة وبهالبساطة وما أخدت وقت أبدا، بدقيقة واحدة كانت جاهزة عنا. وهذا الكيك التاني صار جاهز. هلأ بدنا نبلش نعمل الكيك التالتة يلي هي على طعمة الأناناس وفيها كمان جوز الهند. رح حط أول شي السكر، 2.5 ملعقة طعام من السكر و4 ملاعق طعام منخولين من الطحين، وملعقة طعام من الجوز الهند، ونصف ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، ورشة الملح. منحرك أول شي المواد الجافة مع بعضها كتير منيح. رح حط هلأ الحليب السائل، بدي 4 ملاعق طعام من الحليب السائل وملعقتين طعام من الزيت النباتي. أكيد ما رح يكفوا هول السوائل، بس أنا بدي حركهم أول شي مع بعضهم. برجع بضيف عليهم عصير الأناناس، نصف كوب شاي من عصير الأناناس، الكوب يلي بنشرب فيه شاي أحبائي. منحركه كتير منيح تيصير القوام عندي بهذا الشكل. ريحته بتاخد العقل. ومثل ما لاحظتوا في كيكات أنا عملتها بالبيض وفي كيكات عملتها بلا بيض تنرضي جميع الأذواق، لأنه بعرف كتير بتجيني كومنتات يا ليلى اعملي معروف اعملي لنا كيك بدون بيض. رح بحط عليها هلأ شريحة من الأناناس، بحطها شوي شوي تضلها هيك فايشة على الوش، وبزينها بشوية من التوت البري. زينتها أنا ب3 حبات ودخلتها على الميكروويف. كمان رح دخلها لمدة دقيقة واحدة 60 ثانية. بتكون صارت عندي جاهزة بهذا الشكل، ناشف وشها ومتماسك ولا أروع من هيك. رح بزين جوانبها كمان بجوز الهند. أنا بعدين رجعت حطيت توتي بالنص، أو إيه هي حبة التوت بالنص تيكون شكلها لسه أحلى. وهيدي رابع كيكة عنا اسمها كيكة الفانيليا. فيكن تحطوا لها الإضافات اللي بدكن إياها. أول شي بدي 4 ملاعق من الطحين، بحط عليهم 1.5 ملعقة من السكر، و4 ملاعق طعام من الحليب السائل، وملعقتين طعام من الزيت النباتي، وأكيد نصف ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، وملعقة صغيرة مليانة من الفانيليا. بحركن كتير منيح مع بعضهم. هيدي الفانيليا كمان أنا عملتها على إيدي. رح حط هلأ ربع كوب من الحليب السائل وبحركن كتير منيح مع بعضهم تيصير عندي الخليط بهذا الشكل. يلي عباله يعرف كيف عملت الفانيليا موجود بفيديو البانكيك، رح احط لكم اياه كمان باعلى الشاشه. هلا انا الخيار اللي بحب ضيفه هو التوت البري. ضفت تقريبا ملعقه طعام مليانه من التوت البري وصارت جاهزه عنا. حطوا اي فواكه متوفره عندكم، مش مشكله ابدا. واذا بدكم ما تحطوا اي شيء خلوها ساده تطلع عندكم مثل طعمه الكيك اليومي. وبحطه بالفنجان وما بمليه على الاخر، بخلي تقريبا 3/4 بس مليان، وبدخله على الميكرويف دقيقة واحدة. حبيت زينه بشوي من الكريمة، حطيت فوق الكريمة حبة توت. شكله اكتر من رائع وطعمه كان بيعقد. وهلأ في شغلة كتير مهمة بدي اقولها، انه انا حطيت المكونات على جنب خلطتهم وبعدين حطيتهم بالماج او بالفنجان. انتوا اذا بدكم فيكم دغري بقلب الفنجان تحطوا المكونات، بس انا عملت هالطريقة تيطلع شكلها ارتب كرمالكم كرمال عيون المشاهدين. وهون هيدا الكيك كمان انا رجعت زينته بشوية سبرينجلز ملون. هذا كله خيارات، انتوا فيكم تحطوا فيكم ما تحطوا، فيكم تتركوه سادة. وهون احبائي الانواع الكيك ال4 صارت جاهزة عنا. انا متأكدة رح تعجبكم كتير. جربوا اي طعمة بتحبوها منهم واكتبوا لي تحت بالكومنتات شو رأيكم. كتير بحب اقرأ ارائكم واقرأ تعليقاتكم، بتفرحوني من جوات قلبي. لكن هون نحن الكيكات يلي عملناهن فيكن تعملوها ان كان بالميكروويف او ان كان بالفرن، او فيكن تعملوها بالفناجين مثل ما انا عملت، وفيكن تحطوها بالبايركس.
تعملوا كميات أكبر، مثلا تضربوا الكمية اللي نحن عملناها ب4 وتعملوها ببايركس صغير للعيلة كلها فرد مرة. إذا ما بدكم تعملوها بفناجين كمان بيزبط، ما في مشكلة أبدا. أهم شيء بكيكة المج أحبائي، أنا بعرف كتير ناس كانوا يكتبوا لي يا ليلى عم نعمل كيكة المج وما عم تنجح معنا. أنا متأكدة إذا عملتوا هيدي الوصفة وانتبهتوا للمقادير يلي أنا حطيتها والتزمتوا فيها وبطريقة التحضير رح تنجح معكم ورح تدعوا لي إن شاء الله. أهم شيء أصلا بكيكة المج هي النسب بين المكونات، إنه رح حط ملعقة من هاي أو ملعقتين أو 3 ملاعق. هيدي أهم شيء، الالتزام بالمقادير، وبتطلع عندكم كيكة مج أكتر من رائعة وبتكون جاهزة خلال دقيقة واحدة. واكيد ما بيصير بلا ما تدوق ليلى. اهم شيء لازم، هيدي الفقره هي احلى فقره بكل الفيديو. رح بلش اول شيء بكيكه الشوكولا. دوقها ما شاء الله كان طعمها اكتر من رائع صدقا. طعمها بيشبه الكيكات الشوكولا اللي بنحط عليها صراحه ميزانيه، بنحط عليها تكاليف، فبيكون فيها مكونات كتير. هيدي بتعطي نفس الطعمه مع الصوص اللي عملت عليها. وتاني نكهة هي يلي فانيليا. أنا حبيت أعملها مع التوت البري. مثل ما قلت لكم فيكم تعملوها بلا ولا نكهة. شايفين الكيك كيف سبونجي؟ لأنه ما شديت عليها بالميكرويف. كل ما تشدوا عليها أكتر كل ما صارت مطاطية أكتر ومش طيبة. فدقيقة وحدة، ومثل ما ذكرت إذا الميكرويف قديم دقيقة ونص بيكون كفاية. وهذا الطعم الثالث زبدة اللوتس. شو بدي أحكي لكم، ملك السنة. شايفين طبقة الكيك الاسفنجية مع الزبدة؟ ولا أروع من هيك. هون هيدي الكيكة ما خلاني ابني ادقرها. أول ما عم حط الملعقة صرخ لا يا ماما أنا بدي أعملها. فقلت له خدها يا ماما خلص. كان حابب ياخدها بدون ما أنزع شكلها، فما حبيت إني زعله وأعطيته إياه. هلا بقلكم باي أحبائي.